مين؟ هتجوز شادية. شادية بنت المعلم السني. تصدق ان انت ابن حلال يا محروس؟ بنت شادية دي بقت مقطوعة من شجرة، محتاجة اللي يقف جنبها. بس الواد عادل الحديد ده كان كاتب كتابه عليها قبل ما يدخل السجن. ما ابوها طلقها منه. ليه يا شيخ؟ امال هو قتله ليه؟ قلت لي بقى محل ضاع منه والبت طارت، الواد اتجنن. الحمد لله ان انا ما طلعتش البت. بس ما قلتليش انت يعني واخد موافقتهم يعني في البيت ولا مظبط ولا ايه الموضوع؟ هي اكيد هتعصلك شويه بس ده حق الشرعي ولا ايه يا معلم سامي؟ لا حقك اصول، انت عليك 4. طب انا بقول لك ايه، انا رايي بقى انك تقوم تصلي ركعتين لله وتدعي كده انها توافق، وانا من ناحيتي يا عم هروح اجس نبض البت شاديه. ماشي؟ ماشي. طب ما حلال يا محروس والله. الله يخليك يا عم. ادعي لنا بقى، ها؟ ادعي لي بقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. أنا مش عارفة إيه اللي منعك تصلي في الجامع. ليه تخسر ثواب الجماعة؟ تفتكر ربنا هيتقبل مني الصلاة يا سمر؟ ليه بتقول كده؟ ليه؟ أنت ما كنتش قاصد اللي حصل. ده حتى في القانون اللي درسته في فرق بين النية في القتل والقتل من غير نية. ده اللي بيموت واحد بالعربية القاضي بيديله براءة عشان مش قاصد يموته. أنا اللي هقولك وأفهمك، ما أنت فاهم كل حاجة. أيوة بس أنا ضربته، كنت قاصد أضربه. أيوة كنت قاصد تضربه بس مش قاصد تموته. بس مات يا سمر، مات وذنبه في رقبتي أنا. خلاص عشان تريح نفسك شوف ربنا قال ايه في الظروف دي واعمله. ربنا قال في سورة النساء، قال على الحكم في دية القتل. قال في سورة النساء على الحكم في دية القتل. بسم الله. 77. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. أهو الحمد لله. شفت حل ربنا. الحمد لله. القرآن بيقول تصوم شهرين، وعشان انت ما تعرفش أهله اتصدق بالدية على روحه، وإن شاء الله ربنا هيقبل توبتك إن شاء الله. أنا هصوم شهرين وأطعم 60 يتيم وهطلع فلوس لله. ربنا يتقبل. والنبي يا رب اغفر لي وسامحني. والنبي يا رب، ده أنت الغفور الرحيم. السلام عليكم. اهلا وسهلا يا معلم ازيك يا سامي. شادي؟ اتفضل خطوه عزيزه، اتفضل. اهلا وسهلا. يا من زمن ما دخلتش هنا. سامحني السني بقى، ياما كان بيعزم عليا بس انت عارفه الشغل. ربنا يرحمه. هو دايما كان بيجيب سيرتك بالخير. هعمل لك شاي. لا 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 ما تسيبيش نفسك، انا لسه شارب. احنا ورانا حاجه غير الشاي والقهوه. عامله ايه يا بنتي؟
تصدق دي اول مره حد يقول لي يا بنتي بعد ما ابويا مات. شدي حيلك يا شادية شوية. حشي حزنك في قلبك يا بنتي، مش معقولة كده. مش كل حد يقول لك أي كلمة تفضلي تفكري فيها. الدنيا لازم تمشي. عارفه، والله عارفه، بس مش قادره. أنا هقول لك ليه. عارفة ليه؟ علشان أنت حابسة نفسك هنا اهوت بين 4 حيطان. انزلي وشوفي الناس. أقول لك انزلي افتحي المكتبة واقعدي فيها. وخدي ودي كده مع الزباين، هتخرجي من اللي أنت فيه. مكتبة ايه بس؟ الشغل كده كده واقف. وبعدين هو انا خلصانه من خيال ابويا هنا لما هنزل له المكتبه عشان يخيلني كمان هناك؟ عارف يا عم سالم، المكتبه دي حتى لو ما كانش فيها شغل ما كانتش بتخلى من الصحاب. ما انت عارف حتى كلها كانت بتحب ابويا. وبعدين المكتبه دي كل شبر فيها بيفكرني بيه. ده بنيها بايده طوبه طوبه. لا حول ولا قوة إلا بالله. ده أنت كده هتموتي يا بنتي. يا دي النيلة. أهو أنت كده هتخوفيني أقول لك تاني يا بنتي، شفتي؟ لا والنبي اوعى يا عم سالم، ده انا ما صدقت اسمعها. ماشي. ماشي يا بنتي. انت سايب ضوافر ايدك كده ليه؟ ها؟ نبي انت عامل زي ابويا. ابويا برضه كان بينسى يقص ضوافر، بس ما كانش في حد غيري بيقصها له. هو في حد يا بنتي فاضي يقص ضوافره؟ ما أنت عارفة الشغل وعرفه. ومنيره فين؟ سايباك ليه كده؟ اسكت، سيبي منيرة والنبي في حالها. ده العيال مطلعين عينيها. ربنا يعينك. طب تحب اقصهم لك ولا تتضايق؟ لا لا لا، أتضايق من إيه؟ قصي يا أختي قصي. يابا الضفر كبر قوي. سيبيه مش عايز اقصه، سيبيه. شفتي؟ اديك عيطت اهو عشان افتكرت ابوكي. انت كده يا شادي هتحرميني اجي اسال عليكي. لا والنبي يا عم سالم هو تعمل كده، وانا خلاص مش هعيط، بس اديني ضفر. في ودنه بس هشيلها، والله شفتها، هشيل لك الودنه دي وخلاص. خلاص اهو. شادي الموت ده مش بايدينا. لا نقدر نمنعه ولا نقدر نهرب منه. ده قضاء ربنا يا بنتي. مش يمكن السني دلوقتي في مكان مستريح اكتر مننا. احنا كل اللي نقدر عليه ان احنا نحمد ربنا ونشكر فضله. حمد وشكر.